خذ نفس ألي. أنا منيح، بس ضاق نفسي كتير. هلا برتاح. بكرة في محكمة مع جميلة، من هيك أنت متضايق مو هيك؟ يمكن. اليوم رحتوا عند محامي؟ طبعا. شفت جميلة هنيك؟ لك شو كارولين؟ شو قال جميلة؟ بدها سجل البيت باسمها. شو معناته؟ يعني بدها تاخذ البيت. طيب وانت شو قال؟ ما رضيت ابدا. شو عثمان نايم؟ نايم. شبكن اهدوا شوي، بعد ساعتين أنا اللي رح روح على المحكمة وأنا اللي رح أتطلق. انتو شو دخلكن؟ معقولة أمي؟ يلي بيصير عليكي بيصير علينا كلياتنا، مو هيك أختي؟ احكي لك شي كلمة والله ما حلوة. بكفي كلامك. فايق ورايق من الصبح. أيوة. حبيبي ما بيصير تروح بلا أكل. ما بدي، مو جاي عبالي. يسلموا. أنا كمان بيجي مع أنت؟ لوين؟ على المحكمة؟ إيه. بتكون كملت. ايه لعيونك، ومنوقف قدام القاضي ايد بايد. أنا رايح غير ثيابي. اربطي لي هي لشوف. أنا كمان رح يجي مع أنت، ما بدي أتركك. ما بيصير كارولين، ما بيصير. ليش ما عم تفهمي؟ ما في روحة معي. أنا ما بفوت معك على المحكمة، بستناك برا. ما في روحة ولا بقى تحكي بالموضوع. لا تزعل حبيبي. علي، علي، علي. علي، علي، ناريمان، علي، علي، علي أكارسو، علي أكارسو، علي أكارسو. علي وينه لهلا؟ ليكون ما بيعرف انه الجلسة اليوم؟ لا اكيد بيعرف، بعدين انا حكيت قدامكم. ايه صح. جميلة أكارسو، جميلة أكارسو هون. انا. علي أكارسو ماله موجود؟ ما اجى. علي أكارسو، علي أكارسو. كارولين شو علي؟ علي شبك؟ كارولين شو صار له؟ علي open your eyes، ما تتركني لحالي انت. Open your eyes please. علي، علي أكارسو، علي أكارسو، علي أكارسو. علي، علي، لك شو صار له علي؟ علي، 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 علي.